هضرتي، قلت لك ما شادي، شادي، شادي. مرا. شادي مرأة، بالي بلي والله غير راني مرا، شادي. مانيش راجل، كون جا راجل يبولك. شادية. احترمينا. شادية. معاك رجاله. يعني قلت لك راني مرا برك، راني مرا برك، راني اضعف خلق الله، راني مرا برك. احترمينا، احترمينا، احترمينا. تتهجم على المرأة هذه احترمي زعما. نوعين. كيفاش ما فهمتش؟ عندك مشكل مع الدولة، روح فيها مع الدولة يا خو، هكا انا نفهم. شاهدي برك، شاهدي، شاهد، قولها تشاهد برك، قولها رضا تشاهد، قولها تشاهد برك، هذا ما كان. لا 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 لا، طفلة لا بس. والله غير مرا وتوتك، مرا وشطحتك، مرا وشطحتك. وشبون. تقدر تكبر. والاخر تعبد ربي سبحانه، تاع ربي سبحانه. ما والرسول صلى الله تدخلهاش عليه وسلم عليه الإسلام. مرا هو كما الاخر وتوتك. مرا ندخلوك الاسلام. وشطحتك. ما تبقاش وثنيه، ما تعبديش الاوثان، فهمتي؟ كي خوتنا كما يقولوها وبنت ما الرجالة. تكوبيش، ما وبنت تكوبيش. الرجالة. خليني نتناقش انا فهمتي؟ وياك، انا مرا بنت الرجالة. وشطحتك، تهزك الدوله. فهمتي؟ تهزك الدوله. بنت الرجالة. تهردك، تهردك بنت الدوله كنت الرجالة. تهزك. يا حط على تمني عمرك، تهردك تعبدي الدوله كنت تعبدي تهزك. بين تعبدي السلطه. يا ولا روح الآخر انا جبروت. والله ماني مستفاده من الديكتاتورية الدوله حتى تعبديها، شيء صح. تعبديها، مانيش ما كاينش خاينه. حرة. مانيش اخرجي خاينه، حرة، مانيش اخرجي خاينه. حرة، مانيش حرة. واش خاينه معناتها كيما الخائن عندك؟ مانيش خاينه. اموناسه. مانيش خاينه. لا شيطان. مانيش خاينه. لا شيطان. تدخل الرجال على- الناس يسمعوا فينا وراهم يضحكوا لينا، اخويا ابو مرداس. هذه دخلوها الاسلام اخوتي، دخلوها أنت الاسلام. زعما- راني انا ما أخويا، أنا سبتش بلادي، انا ما سبتش بلادي. ما خاصك تهدرش انت هكا مع تدخل المرأة. للاسلام، ماشي خليها هي tranquille. صاحبي، انت ما خاصك تهدرش تدخل معها. للاسلام. هذا لا المشاكل. يزي بلا دخلتك الاسلام، يزي يزي بلا لا، لا، تهيبيل. شيطان. يزي يزي بلا تهيبيل اخويا، يزي راك بهلول كي تهضر كيما هاك. انا مراه اميه وخليتك تشطح وحدك، انا مراه. تديك الدوله تبهدلك، مراه اميه وسخ. وهذا واش به المشكل تاعو؟ واش صرالو؟ علاش كان يهضر هكذا؟ عاي دخلني الاسلام هذا، او قال لك دخلتها الاسلام. هادو مرض هادو، اقسم بالله غير مرض. دافيد. اه ويا اخويا كيسمك بابلو. وين الصرا؟ ما نعرف، هذا طلع كان يهدر، من بعد كان يهدر مع واحد خونا وكنت نسمع انايا، طلعني خونا سمير وراه لصق في هذه المراه هذه، ما طلعت له لصق فيها ويقول لها انت لا عيب عيب، ماشي هكا نهضروا، ماشي هكا. لا لا، هذا ولا جبل مرشي. نحترموا، رانا كبار ونحترموا ونهضروا هضره الحوار البناء. بغينا نهضروا على بلادنا، نهضروا بالصوالح اللي فيهم الفايده، ما نسبوا حتى واحد، باش نوصلوا. والله يا خويا، والله يا خويا ما سبيت واحد. شوف انا بديت وهو بدا، ما كيش مسلمه وما على باليش وشي. لا، انا معليش، واش على عليها بالنا أختي، بلادنا معليش. فيها نقائص على بالنا، بصح مش لدرجه نخرجوا نسبوا رواحنا، مش لدرجه نخرجوا نسبوا رواحنا، نلتاو برواحنا، نلتاو بلادنا، ننموا بلادنا. احنا ما قلناش لا شنقريحه لا تبو، اللي جا مرحبا به، اللي جا يصلح البلاد مرحبا به. ما قلنا لكش باللي رانا طاهرين شرفاء مكه، ماناش شرفاء مكه، مبصح شويه شويه باش تعود تسب في بلادك والناس تتفرج فيك والناس هذاك. اخويا اسمح لي. بصح علاه اخويا علاش اسمح علاش لي. راكم دايرين هذا الفكره هذه تاع اللي يهضر الحق واش راه صاير في البلاد ولا معناتها يسب في البلاد وخاين؟ ماناش في وقت خويا، والله مانا في وقت نسبوا بلادنا. لا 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 لا، هذه سبه. نرنجوا بلادنا، نرنجوا، بصح ماشي نسبوا. وين هو الوقت؟ رانا من 2019 والحراك وكذا والمعارضه والناس تندد والناس تنتقد وكذا منا ما كان حتى معليش، ما قلناش ما إصلاحات. كانش هذا الشيء وين كل، ما قلناش، بصح حتى كي تخلص بيناتنا العهدة تاع بيناتنا. انا نشوف في المنايا. وش هذه القضيه تاع بيناتنا؟ رانا في الانترنت ورانا في الاعلام العالمي، واش ديري درك على بالهم بك؟ هذه هذه الفكره هذه تاع بيناتنا وماشي هذا الوقت، والجزائر فيها نقائص، واعطيني الدليل وما هو البديل، وكي نحو تبون نجيبو زيطوط بزاف. محسوب كي تعطي انت البديل راح يديروه هما، ما كاينش منها تعطي البديل راح يديروه بالعقل. شوف بالعقل نرجعوا بلادنا. انا ما قلت لك نعطيك البديل، والسب والتصاور انتم تاع اللي تبون عندكم والتصاور السؤال تاع تاع شكون هو شنقريحة. البديل. شا استفدنا؟ والمحورين يضحكوا علينا واللي جاي يضحك علينا، علاش ما نهضروش؟ انت بروحك ما تجيبوش السبه تاع الجوارين والمراركه. كلشي يضحك علينا، ما نعرفوش نهضروا. parce que عباك انت سالت نفسك علاه راهم يضحكوا عليك، سالت نفسك، اسال نفسك واسال الحكام والمسؤولين تاعك. الشح فيكم، ما تضحكوش عليا، انا ما نسب ما نطيح. لا يضحكوا عليكم parce que انتم وجوهكم وانا ما نسب لا بلادي وانا نسب شي. لا كاش من هرب بلادك، لا تهضر على واش كاين في بلادك. بلادك رايحة للهوية تهضر عليها، تنقذ بلادك. خاطر الخائن هو اللي يخلي بلاده تنتهب ورايحه للهوية ويسكت ويزيد يطبل. هذا هو نعم. معليش خرج الحراك في هذا الوقت، خرج. ماشي خويا اللي يهضر على الخونة. اسمح لي خويا، هذا وقت خرج فيه الحراك، هذا وقته، هذا هو وقته، هذا وقت مناسب. اليوم وكان الوقت وكان نهار يخلص البترول نحللها لك، نهار يخلص البترول باش نخرج نهضر انايا. والله exactement. ما يخلصش بربي البترول، لا يخلص البترول، حتى نهار اللي تدمروها كاع. واش تدمروها كاع باش نخرج نهضر. قال يروح ابن عمي، انا مرا خير منكم، انا مرا عمري ما استفدت من الدولة، ما نخرجش نسب بلادي، ما نسبش بلادي. اسمعي ما نسبش بلادي خويا طيب، انت مرا. لا خويا طيب، لا نضرب باحترام اخي. هذه مناصرة للنظام خويا طيب، خويا طيب، طيب. لا كانت مناصرة للنظام خويا طيب، كا احنا اللي نبغوا البلاد الاحرار نبغوا نهضروا معاهم بالاحترام، ما نهودوش ال niveau. وهذه هي يقول لك تخونه، يضحكوا عليك. انت تقول المراة تقول هاشيه، خويا طيب، ما تعرفش. خويا طيب كلمة فقط. انا واش قلت لهم؟ انا قلت كلمة انا مانيش راضي، كما قالوها الجزائريين، مانيش راضي. واش كي قلتها مانيش راضي؟ قلتها في داري مانيش راضي. انا جيت تجربني وتقول لي بلي انت ايادي خارجية وانت جاي من المغرب وانت المخزن وكذا. انا قلت مانيش راضي على الحكم تاعك، اروح سقسيني على مانيش راضي. ما عنديش الحليب، ما عنديش خدمة، ما عندي والو، ما حتى ما تجيستي عندي. سقسيني، ماشي تقول لي راني نسب في بلادي. انا مانيش راضي، سبيتك ما سبيتش، انا نعبر بكل سلمية. انتوما اللي عندكم الحمد لله بلادنا مليحة، انك تخليك تعبر وما تتكلمش. مليحة، ما تخلينيش نعبر. وراهي عبله بوماري هضرت كلمة حكموا عليها 3 سنين حبس. وراهي بلادك مليحة، وخرجي ديري الصورة تاعك تاع شي الليلة في الحبس، ما يدوكش للحبس، يدوك للبنعكنو تضربي سمانه عندهم تما يغتصبوك، ومن بعد باش يجوزوك عند وكيل الجمهورية. على هذه رانا في غابه، ماناش في غابه خويا، والله في غابه، ماناش في غابه صايرة، ماناش في غابه، والله غير في غابه. كان يديروني الحبس معليش، يقولوا لي يغتصبوني يتعدوا عليا، ومن بعد تجي واش بيك انت؟ هما كيدوك يقولوا لك هات الحل، هات الحل، هات الحل. الحل هما اللي يجيبوا الحل. انا راني مواطن عازل، انا عندهم السلطة. اقسم بالله، شوف اقسم بالله العلي العظيم، انتم اللي راكم تهضروا، كون يحطوك على بركة تسرقها، اقسم بالله العلي العظيم. ما تحلفيش بربي، ما تحلفيش بربي، والله ما تحلفيش بربي، ربي كبير عليك. ما تحلفيش على البترول، واش دخلك انت في البترول؟ واش دخلك؟ البترول تاعي، البترول حقي، انا مواطن، انا مواطن سلف البلاد هذه، المواطن مش بيت تاعهم البترول. انا كي يا خويا يهديك ربي ولادك برك، ربي ولادك وخرج اسره. انا جدي تعرفي على شوفي الدول اللي عندها البترول، شوفي انا جدي العربي بالله، شوفي الدول اللي عندها البترول. ماناش وقتها، ماناش وقتها، والله مانا وقتها. ماناش الدول اللي عندها البترول حتى يدخلوها في حيط، حتى نولوا في حرب اهليه. وراس خويا مانا وقتها. بابلو وري ديك التصويره، وري لهم راه كبر التصويره، كبر التصويره. حقه البترول والغاز حقهم الشعب الجزائري. عطونا نهضروا معاكم ولا خلينا نهبطوا؟ شوفي تفضل اخويا علي، تفضل. شوفي الدول اللي عندها البترول، شوفي les résidences كيفاه، شوفي نظافة، شوفي الله يبارك، شوفي salle de انت اللي فيها بزايد وتخرج لبرا وتحكي، يحكي في بلادك. وين هذه؟ واحكي على المشاكل، ما تقعدش عايش لبرا وتقول بلادي. وين هذه؟ في الحراش. وين هذه؟ الحراش هذه، حراش. هذه هي تبون عاصمة. اخي الكريم، هذه هي الجلفه. تفضل عمي علي، تفضل. السلام عليكم، تحياتي لكم جميعا. واش راكم؟ والله الحمد لله، ربي يحفظك. الله يبارك. روح عيش فيها، روح عيش فيها، علاه راك عايش هنا؟ روح عيش فيها، هز روحك وهز ولادك. ما خلوناش نروحوا. ما خلوناش لا نروحوا. لا، راهم هربوا في محاصرين البوطي، في حبس راهم كبير. هربوا منها، راهم هربوا، راهم يهربوا. ما خلونا نعيشوا، ما خلونا نروحوا. الجزائر يعيشوا في بلادهم. حنا خويا ناكلوا طرف كسرة يابسة ونقعدوا في الامان. ما يجيش وعلاش راني في حرب انا باش نفرح؟ المجتمع. الحيوان راهو ياكل، راهو الكلب راهو ياكل وراهو في امان. الكلب في وعلاش الجزائر انا اسمع الحيوان. اسمع اسمع، راهو الخبز ياكل وراهو في امان. قتلت الخبز والماء، علاش الخبز والماء؟ انا في حرب، انا كاش دولة محاصرتني، الخير كاين والله. 80 مليار دولار تاع بترول، الخير كاين. علاه راني في حرب باش نجوع انا؟ العربي بن مهيدي جدي الله يرحمه ضحى بحياته ومليون ونص ضحاو باش نعيشوا هذه المعيشة، بناكلوا الحشيش كيما كلاو هما كلاو الحشيش وماتوا في الجبال باش حنا نحياو، قالوا باش الشعب يعيش. ودرك انا نموت في الذل، نزيد ندير ثورة واحدة اخرى. حنا نهضروا بالسلميه، ما قلنا والو، قلنا لهم باللي ما ناش راضيين عليهم، يسدوا رواحتهم، يرتبوا رواحتهم، يفتحوا المجال للحريات، يفتحوا المجال. اي شوف كيف يفتحوا المجال للحريات او فتحوا المجالات كامل، يخلوني نهضر. كي نشوف انا مشكل نهضر، نبلغ، تبلغ عن فساد، انت الاولاني اللي يديروا لك التهمة ويدخلوك للحبس، يديروا 87 مكرر. واش بيك؟ قلتش نهضر، قال لك ماشي وقتها. قلتش وقتها، وقتها نهار اللي دخل البلاد. يا ودي الجزائر مستهدفة، والجزائر مكلوب عليها، والجزائر مسمومة، والمخزن والصوص وماشي وقتها، والجزائر فيها نقائص، واعطيني استراتيجية البديل. هذه. وشن هو الدليل؟ هادو خلاص بزاف بزاف، والصوص والمخزن عباك داروا لهم العدو الوهمي هذا تاع المروك هذا، يا ملي نوضوهم المروك المروك، ولو كان تهضر راهم يسمعونا جيراننا وزيتنا في بيتنا والجزائر متكالبين عليها ومانيش عارف وماشي وقتها، وحبيتوا تردوها كيما سوريا وشوفوا سوريا. عباك هذا المصطلحات خلاص مرقوها، مازال غير الجايح الحيوان اللي ما عندوش مخ، ما يخممش بمخه، مازال يأمن بالمصطلحات هذو تاع نشرة الثامنة والإعلام. الإعلام ياك يا خوتي، يا خوتي في 2019 حبوا يديروا لهم العدو الوهمي، حبوا يديروا في السياسة فرقة فرق تسد مع خوتنا من بين جلداتنا اللي هما القبايل، وما نجحوش وما نجحوش. آية قال لك هذه ما تنجحش، ما تنجحش هذه تاع تفرق تسد داخليا، أسنا نديروا لهم العدو المهمي اللي هو المروك. ياك المروك من وين تا؟ من 2019 بدات هذه المروك المروك وهما المروك، هم كاع اللايفات المروك فرقونا، حتى فرقونا ولاو يهضروا غير على المروك. بدات بالثقافة وبعدك رجعت بال football وبعدك بالسياسة وبعد كلش، ملي ينوضوا هما المروك المروك، وبعدك يقول لك اكل مخزن، اراهم طلبه وقالوا لهم انتم عملاء المخزن. دوك اللي يهدر انت خائن، انت خائن. انا عندي الخائن معناتها خائن، معناتها انسان سراق، والخائن هذاك هو هو اللي الخائن. خان الوطن. بارك الله فيك. Exactement. في المصطلح العربي واحد نقول هذاك خاين معناتها سراق، والجزائر سرقوها من 62 وهم يسرقوه. راحت عصابة تاع سراقين، قعدت منها عصابة تاع سراقين. شكون اللي راهو في الحكم في النظام؟ هما copier-coller. ما تبقى من عصابة كاش واحد جديد جا في النظام هذا تاع تبون، تبون واحد منهم من عصابة اللي كانت في وقت بوتفليقه، وما زالت الحاشية تاع خويا بوتفليقه طيب. للان عليك. تفضل. خويا طيب، انا لو البارح راحت تريسيتي، راحت الكهرباء انقطعت. كي قال لي سيدي الكهرباء راحت، قلت له رانا مستهدفين، المخزن اللي نحى التريسيتي. قال لي كيف؟ قلت له هو المخزن، قلت له هو اللي شعل النار في تيزي وزو، هو اللي قتل جمال بن اسماعيل، هو اللي طيح الباطمه هذاك في بارك بشار، الله هو, فيك. هو اللي دار الحملة تاع الماء. المخزن كلش المخزن، يعني حتى رانا مأمنين. قلت له المخزن هو اللي قطع بها. وكي جيت الخبز مالح ثاني المخزن، كي جيت الخبز مالح تاكلو تلقاه مالح. رانا روح شو اكشت الفيضانات وش السلام صاير عليكم. في البلاد، الفيضانات في السلام البلاد، ورحمة الله. الفيضانات على بالك الدراري مساكن ما كاش كيفاش يقطعوا باش يروحوا يقراوا، على بالك حاله قسما بالله ماشي غير كيما قالت صوفيا. ثالث اقتصاد في العالم، ثالث اقتصاد. حجري ما قبل ثالث اقتصاد في العالم، القوة الضاربة، الكذب يا اخي. شوف تبون كذاب، على بالك اكبر كذاب، طفل صغير ما يامنوش، طفل صغير ما يكذبش كما يكذب تبون. ورد الشعب تاعو هذو اللي موالين له الانصار تاعو، رد لهم واحد الحاجة تاع الكذب. يكذبوا على بالك، يقول لك هذه صايرة في البلاد، شوف واش دار في البلاد، شوف الانجاز في البلاد ورانا ملاح. تكذبوا علنيا في النهار، في النهار ويكذبوا يا اخي. علم لهم الكذب، كبيرهم الذي علمهم الكذب. وين راكم رايحين؟ وين راكم رايحين؟ فيقوا لارواحكم، شوفوا وكان يحلوا لكم الحدود تدخلوا للمروك، هذه اللي راكم تقولوا العدو وكذا، هذو راهم يتقدموا راهم يسيروا راهم كذا. و la preuve 2000 هذه تاع 26 هذه اللي يديروا كاس العالم، روحوا كي تروحوا تماك تروحوا تشوفوا المروك، روحوا غير لتونس، دول افريقية هذه، رواندا واثيوبيا وزامبيا وكينيا وجنوب افريقيا، خلاص راكم في مؤخره الدول، خلاص الجزائر انقذوها خوتي ولا غير لازمنا ننقذوا بلادنا، واقسم بالله غير لازم. والله كلمة حق يا أخي. الجزائر راهي في الحاضر، والله غير رانا والله في الحاضر. كلمة حق يا أخي. شو بارك الله فيك، السلام عليكم. سلام. شوفوا ما نطولش عليكم ان شاء الله. ان شاء الله يا رب العالمين. هذه شوف الفرصة تاع هادو الشباب اللي خرجوا في الشارع هادو، soit les étudiants في تاع سلك الطبي، والله هادو تاعنا الثانويات هادو، لازم ندير لهم الترويج، لازم توصل لمطالبهم ونكون نوقفوا معاهم. والاولياء اللي يهضروا هذوك يبردعوا ويديروا، خصهم يوقفوا مع اولادهم، لانه مستقبل اولادهم اللي راه على المحك كما يقول الاخر. والنظام هذا ça y est خسر المرحلة يعني الحرب البسيكولوجيه خسرها، ça y est le sait qu'il a fini. هو بعد في ذاته لداخل دخلته الخساره، ça y est il est convaincu باللي ça y est كملت عليه. ما لنا غير نكونوا شوية نزيدوا يعني نتكاتفوا مع بعضنا ان شاء الله، ونعطيوه ضربه مليحة ويخطينا ونهزوا بلادنا بيدينا، ونحاولوا ان شاء الله نخرجوا من هذا المأزق اللي خلانا فيه. وجماعه اللي يقول لك الامن والامان وكذا واش ماش وقته، هادو كاع c'est كلام فارغ، c'est بو تبريره. ما عندهم، لا ما عندهم حتى بديل. هما بعد يقول جيب لي البديل، وما عندوش البديل. البديل تعطى ونقولها لكم في وقت في اوج الحراك خرجت خط الطريق، حطوها الناس اللي بارك يخموا الله فيها. فيك. خرجت. خرجت خط الطريق، وش هي؟ نقطتين، اسمح لي. للشعب. شوف اذا طبقوا، اسمح لي غير نقول لك هذا الحل. تفضل. شوف parce que كاع اعطيني الحل. شوف الحل باين، قالها كما قلت انت، قالها الحراك، الشعب الجزائري في الحراك، تطبيق 7 و8 اللي بلعطنا فيها القايد الصالح الله لا يرحمه، هو اللي ردنا في السبب في المأساة هذه اللي رانا فيها، هي تطبيق المادة 7 و8، السلطة للشعب، من ثم كاين الانطلاق، من ثم غير شوف أخويا، شوف. هذه المادة واحدة خلاص. يعني كاينه حل خطه المشكل. كاينه خطه، كانت عمليه، هي وهي نقطتين: الرجوع الى الدستور تاع 89، الدستور الوحيد الذي انتخبه الشعب، لانه قاعد اللي جاوا من وراه كل شيء كل عام يبدلوه بالايادي المرفوعة في غرفه التسجيل هذيك تاع البرلمان، تاع كما يقولوا تاع الحفافات، يعني بكل احترامي للحفافات. هو الاول، والنقطة الثانية هي العودة الى مرحلة انتقالية كما اتفق عليها كل الاطراف في سانتيجيديو في روما، plateforme de Rome، اتفق فيها كل الاحزاب هذاك الوقت، كل اطياف الاحزاب اتفقوا على خط طريق للرجوع الى مرحلة انتقالية لا تتعدى 6 شهور حتى نديروا انتخابات نزيهه، يعني الادارة ترجع les clés تاع le pouvoir يعني لتنسيقيه وطنية لتنظيم الانتخابات نزيهه. واخويا نمشي حنا عندنا كل الخيرات في هذه البلاد، والله العظيم يا جماعه. رانا حنا نقول لكم بصراحه، قسما بالله العظيم، كون غدوه يعني يتحطوا غير des mécanismes de la liberté d'expression، قسما بالله العظيم ونشوفوا بلي البلاد تاعنا تحط على الطريق المستقيم، يعني ما تقولش كلمة تروح تدخل الحبس كيما قماري ولا كيما خونا تجاديت ولا كاع المساجين، قسما بالله العظيم الاف الجزائريين يرجعوا لبلادهم، لانه عم بالنا بلي رانا تحديات كبيرة جاية في العالم هذا، وخاصة نحن اللي عايشين في الخارج، on voit les défis qu'il y a devant le monde، وعندنا la possibilité ان شاء الله هذه البلاد نهزوها مع خاوتنا، مش وحدنا، on n'est pas la science infuse، mais كاين كفاءات اللي راهي في الخارج وقادرة ترجع تتعاون في هذه البلاد. قسما بالله العظيم مش واحد من الزوج اللي سمعتهم وترجموا، ولا انسان يعني داخل هكذا، يعني مناضل من قديم. وان شاء الله يا ربي voilà، ما يعني لا ما نهضرش على نفسي، نفسي لا تهم شيئا، نفسي ماهيش mais نقول لكم قسما بالله هذه des vérités. خلونا الكلمة ربي يعاونكم. ام بي زاد، السلام تفضل عليكم. اخويا، تفضل. الله يهنيك ان شاء الله. انا اللي ما بغيتش نقاطعك. السلام عليكم، نقول لكم مساء على خوتي اللي راهم هنا في ال guest وخواتاتي اكيد. انا حبيت نطرح لك سؤال انت والاخ الطيب. علاه ما ديروش les guests كيما هذا كي تلحق وقت الانتخابات المحلية مثلا؟ على الاقل يقدر الشعب يقول كلمته. انا ما شفتش الشعب قال كلمته رغم انه المجال مفتوح، يعني نقدروا نفوتيو ونقدروا نطلعوا maire، نقدروا نطلعوا بيابي، نقدروا نطلعوا برلمان يكون نظيف، على الاقل تكون ورقة ضغط حقيقية وليست بوهميه. هنا في تيك توك اذا قاعدين لنا في تيك توك نهار كامل انتم ها فلان المدنية ها عسكر، فكوا مليح اللي يحب يناضل صح. اسمع اسمع اخي، راك تهدر من نيتك، راك تهدر من نيتك ولا الهضره؟ خليك من الصباح انت حاكم. parce que راك تهدر علي، راك تهدر علينا حنايا، راك تسال نجاوبك. تحب الورقة تاع الانتخابات؟ اسمع، الورقة تاع الانتخاب ما عندك، جاي تحكي لي في تيك توك تكلفي نفسك. انت تنتخب ولا ما تنتخبش ولا لا تنتخب، على بالك باللي تبون معين والرئيس معين وعمرنا ما درنا رئيس. انت واش من العام الجزائر دارت رئيس شرعي؟ الورقة تاع ال vote ما عندكش، تحكي انت على رئيس دوله. انا ما نعطيش الشرعيه، اسمع، انا ما نعطيش الشرعية للرئيس المزور تاعك المعين. الانتخابات الرئاسيه. انا ما كاش شرعيه، ما كاش انتخابات مع العصابات. ما تعرفهاش؟ ما تعرفش بلي ما كاش انتخابات مع العصابات؟ الزايدة هذه اللي خويا طيب، اسمح. ما كاش انتخابات مع العصابات. الهضرة انا شوفها قدام. اسمع اسمع. والله العظيم ما اسمع. في زوج كي انت كي صح. اسمع، انت اللي جاي، خليني نهضر معاك، نهضر معاك، نجاوبك، خليني نجاوبك. الشرعية من متش. خليني نجاوبك. والو، راك خليني نجاوبك. الطريقة نتاعكم تاع الصلح ما تعرفوش تصلحوا البلاد. خليني نجاوبك. شوف، اقطع الميكرو تاعك خليني نجاوبك، اقطع الميكرو تاعك خليني نجاوبك، بارك الله. ما نقطع لكش الميكرو، راك طلعت صوتيتني اول حاجه، طلعت قبلك. خليني نجاوبك، خليني نجاوبك، علاش تقلق؟ نهضر، خليني نهضر كما كنت تهضر ورقه. سالتي سؤال نجاوبك، هيا روح. هيا انت قاعد تهضر لي، est-ce que عندك مجالس نظيفه؟ كي يكون الشعب هذا خير مجالس نظيفه، ثم يكون عنده الحق باه يتكلم على الحوايج، على الامور الكبيره. انت المجالس تاعك مسخه، مازلت تحب نجاوبك؟ خليني نهضر اخويا. كي تكمل الحكاية تاعك قول لي. ايه، خليني نهضر، كي نكمل نقول لك. انت مازلت تبيع الذمة نتاعك، البلاد نتاعك ما تهمكش، المصلحة نتاعك الشخصية هي الاهم. كون يدزوا البلاد هذه في حيط ما يهمكش الامر. لماذا؟ نروحوا نشوفوا احنا كي نحبوا نشوفوا الشعب، المستوى تاع الشعب، نروحوا للمجالس المحليه، الشعب هو اللي خيرها. الشعب ما نجحش في المهمة هذه، maire ما قدرش يخرج هو، عباد الله، maire اللي هو maire ما قدرش يخرج. لماذا؟ الاسباب كالتالي: انه الشعب هذا لحد الان مازال يمشي وراء المصلحة الشخصية ومازال يتبع في الشكوره تاع الدقيق ومازال يبيع الذمة تاعو بالفرنك. باش تجي تقنعني انت درك تطلع لي لل guest المشكل فيك انت وتهز انت اصابع الاتهام تتهم لي الدوله، حبس حبيبي. كي تسكت المهمة نتاعك وتكون انسان نظيف ويكون عندك مجتمع نظيف، مجتمع تعاود تعاود فيها، تعاود في الهضره، تعاود في الهضره، خلاص وصلت الرساله، خليني نجاوبك، وصلت الرساله، وصلت الرساله. اسمع، معليش، وصلت الرساله. على بالك انا فهمت، اسمح لي الام دي زاد طريز، انا فهمت. تفضل تفضل. ولا فهمت؟ نقول لك عباك حب يقول كيما حنا نعاودوا نولوا غير الهضرة اللي يهضروها، يقول لك الشعب دوك يحصل لك في الشعب. خلاص، كنت تهدرها مباشرة، قول المشكل هو الشعب، حلوا المايك. يعاود يقول لك المشكل هو الشعب ماشي الدولة، ما تحصلش في الدولة. على باقي تلف وتدور وتلف وتدور وتقول لي انت والسميد وكذا. طيب خويا، شوف، طيب خويا، المشكل هو الشعب. شوف، كمل لك الطيب باش ما نطولوش بالهضره، هو عاود disque مفروش مشروح. شوف، عندهم هما يعني احنا عبالنا اللي كما يقول الاخر في la communication les éléments de langage، الكلام المسير اللي تليفوني عبالنا نعرفوه. مشكل في الشعب، اصلح روحك او كون يحطوك انت في الحكم تسرق، مش وقته. عارفينهم les éléments de langage. جيبوا شي جديد، بارك الله فيكم، جيبوا شي جديد. هذا الكلام هذا احنا عارفينه وقريناه ومعاودينه، يا مش من اليوم ومش من غدوه. انا واش نقول لك؟ اعطيني الاجابه. لانه خليني نكمل لك، خليني نكمل لك، بارك الله فيك، خليني نكمل لك، خليني نكمل لك، خليني نكمل لك. يا اخي اسمع، سكت وخليتك تكمل. راحوا ولا واش؟ راحوا. bon، خلي. باش يعني باش واحد ما يغلطكم يا جماعه. هذا c'est des éléments de langage موجودين خارجين، ها وقولوا هذه وقولوا هذه وقولوا هذه، كانها نشره الاخبار تاع الثامنه، سما c'est le même discours. احنا ونقولوا هذا الانتخاب ماهوش juste روحوا حطوا ورقة في الصندوق. علاش قلنا لجنة مستقلة من الاداره؟ او قلنا قبل او ما يفهمش الكلام، برك الله غالب عليه مسكين، ولا جاي باش يدي الخبزة تاعو، والله ربي يسهل عليه. باش احنا قلنا اللجنة مستقله، الانتخابات ماهيش، او شفنا الانتخابات كيف صرات، عن بالنا شكون اللي يربح من قبل. ونرجع لكم، انا كتبتها قبل وقلت لهم تبون راح يكون هو الرئيس، لانه هو اللي ما يديرش الظل حتى على واحد، لانه هو همزه الوصل بين كل اطراف العصابات. يعني هو ما ركبني خذ كراك، يسمى قادر غدوه يجي جناح يربح جناح، تبون يبقى تما في البلاصه، لانه ما عنده حتى جناح، هو مسؤول، هو اضعفهم يعني شخصيا. la preuve انه كان premier ministre وفي مقبره قالوا له انت غدوه ما تصبحش premier ministre، داروا عليه، صبح ما بقاش premier ministre، هز الكابة تاعو وهرب. المهم باش يعني بدنا نعرفوا تاريخ بلادنا، وحنا ما في الخارج نعرفوا تاريخ بلادنا وتعرفوا مستقبلها، ان شاء الله نحاولوا يكون احسن من اللي فات. وهذا جماعة اللي يجيو يغلطونا بهذا الكلام هذا، احنا كما شبعناه وكليناه الكلام هذا. نقولها له برك واحدة برك، سمعنا كانوا باش ما نطولش على الاخوه. شوف هذو من الناس، انا جا كان يجيوني par exemple كنا نديروا الحراك في مارسيليا، كان يجيو يقول لك البلاد لاباس عليها. نقول له سقسيه، نقول له معليش خويا، لاباس عليها، بارك الله فيك، واش دير هنا؟ راني خدام، bon ربي يعاونك. النقطة الثانيه، لاباس عليها، انت غدوه كي تروح vacances للجزائر ويطيح ولدك مريض، علاش دير assurance de voyage؟ باش دير rapatriement médical، تجيب طيارة لولدك، تجيبه في الطياره، خالص من عند l'assurance، parce que ما تداويش في السبيطار تاع الجزائر. علاش؟ عندك علاش ما تحوس الولد عمك يبقى يداوي في السبيطار تاع فرنسا تاع الجزائر، وما يقول لك خويا ولد عمي بعث لي Doliprane، باش تبقى تتبع روحك بلي حاجه، وهو يد العليا خير من يد السفلى. سما تكره ولد عمك، تحب يبقى ديما هو يدلق لك، يقول لك ابعث لي Doliprane وبعث لي اي خصني هذيك خصني هذه. علاش ما تحبلوش الخير؟ ها يا بين هذه اللعب تحب يا خويا. الله يبارك فيك، بارك الله فيك خويا. طيب اسمح لي. تفضل خويا تفضل، ما كاش مشكل خويا. خاوتي ولا غير ولا اللي يهضر على البلاد ويهضر على ينتقد سوء التسيير تاع البلاد ولا عميل وخائن. حنا رانا واحد 20 مليون خوانه، حنا رانا نصف تاع الجزائريين رانا خوانه. يتسمى اللي راهو معارض لهذا النظام، المهم ما عجبوش الحال وما هوش راضي بهذا النظام وسوء التسيير وما آلت اليه للبلاد لهذا كما احنا نقولوا المستوى المنحط عالميا وافريقيا، يولي عميل ويولي خائن. يتسمى كاين 20 مليون هما خوانه. وعلى كل حال هذا الترسانه الاعلامية تاع النظام هي اللي قنوات وافراد، حتى افراد اعلاميين اللي هما صحفيين، اللي هما اللي يروجوا للنظام ويديروا الاستفزازات، حتى كما احنا نقولوا يدوروا كاع الانتباه تاع الشعب الجزائري على ان الجزائر لاباس بها وفي الطريق الصحيح وانجازات ومشاريع. ارض الواقع ما كان والو، ما كان والو، ما شفنا والو صار في البلاد. بالعكس بالعكس يا خوتي، شوف ما بين الجزائر من السوء الى الاسوء الى الاسوء الى الانحدار الى الانهيار، راح للانهيار. نعطيكم الحقيقة علاه ما بين الجزائر تاع وقت بوتفليقه للان عليك، الجزائر تاع 2019، الجزائر تاع 2020، من السوء الى الاسوء الى الاسوء. Alors منا العام الجاي ان شاء الله راكم تستناو ان شاء الله الاسوء، وجدوا رواحكم للاسوء ما دام النظام هذايا في السلطه، من السوء الى الاسوء يا خوتي. غير لازمنا نفيقوا ان شاء الله ونصيبوا الحل اللي هو السلطة للشعب باي طريقه حبت، بالخروج، بالاعتصام، باي طريقه. السلطة للشعب. السلام عليكم، السلام عليكم. وعليكم السلام، وعليكم السلام. الاخ طيب، بغيت تفضل خويا. نقول لك واحد الحاجه، راه من قبل وانا كنسمع لك. انت مغربي اخي ولا جزائري؟ مغربي مغربي، روح برك، قول برك. يا خوتي انا يا bon انا لازمني نروح. يا خوتي الله يعاونكم وان شاء الله تنقذوا الجزائر هذا من المأزق هذايا والانهيار، والسلام عليكم. السلام عليكم. انا صراحة طلعت نطيح على هذاك الشاوي اللي حاس القلاوي هذاك اللي سباي، بصح راح. وش راح نقول بارك الله لك؟ فيك. انا في العائلة ما طيحش، بارك الله يبارك فيك. ما عليناش. هذاك اللي قال لك الجماعات المحلية والشعب فشل ويشري ويبيع ذمته على شكاره سميد وش يسموها الفرنك، نقول له مال انت اللي ديرها parce que انت من الشعب، هو اصلا هو عايش في فرنسا. اجمع هذو اللي يعيشوا في فرنسا ومع النظام هبطوهم direct، ما تخلوهمش يهضروا، parce que هذو تاع l'euro، هذا يحب البلاد بال square، راك فاهم؟ هذا ما راهش باغي يحبس ال square وما راهش باغي يعني البلاد تستقم، هو عايش مليح في الخارج ويطلع يدافع على سيادو parce que يهبط يصرف 1000 اورو ب 26 مليون يعيش بها bien ثم 15 يوم ويعاود يطلع، راك فاهم؟ ولا تلقاه باني كشي دار ثم خايف عليها، راك فاهم؟ هذا ما كان ولا كش ما عنده اقارب نتاعو خدام مدير ولا حاجة ولا راك فاهم، ولا في العسكر ولا قيادة، يشكم يطلع يشكم. لا تلقى عايش في فرنسا ولا في دولة اوروبية ويطلع يقول لك البلاد مليحة، هبط الرب نتاعو direct. يا خويا ما تسبش ربي. شوف خويا، شوف حفيد الشهداء، اصلا الهضرة اللي راك تهضر بها طريقه ديمقراطية. السلام عليكم. يا خو ما يسبش ربي، خو هكذا يسب ربي. ما تشوف معارضة حق مشروع، بصح خاص تكون معارضة شريفه. ما عجبكش الراي تاع واحد ولا ما عجبكش بصح كونك مربي. غير قريب قرن وما يسرقوا فيها، وحنا رانا غير بلا بلا، ورانا نطبقوا ورانا نديروا في والو. من الاخر رانا غير نهضروا، غير اللي خرج يقول حكومة مليحاش، حكومة داويه. صح على بالنا بلي راها حاكمين ارهاب. هادي واحد ماشي مليح، ما كانش واحد مليح. انا في هاد البلاد راني نشوف كاع كاين اللي signaler، خلي يديروا يديروا من الاخر. خيانة عادل قويسم ولد الدريس. ها خويا خايف خايف خايف، كاينش الخوف، خوف من ربي، خوف من ربي. هو شيوا. السلام ورحمة الله. يا يوسف. لاباس خوتنا بخير. نعم خويا. نعم كم نعم عليك. الفانك كمل خويا كمل. بارك الله فيك خويا مسلم. انا احب سؤال بسيط برك. انا مانيش راني معاك في الطرح هذا باللي الفساد كاين. صح وين كانوا هذا الناس اللي تهضر، وين كانت العوام اللي فاتوا قبل ما تجي هذا تبون ولا واحد اخر، وين كانوا زمان السرقة وزمان العصابة، وين كان؟ اللي راني نقول لك قريب قرن وما يسرقوا فينا. تسمى ماشي غير من الوقت هذا برك. هون المشكل وين؟ الحمد لله ربي عاطي البلاد الخير. ايه هون المشكل. يبقاو يسرقوا، يبقاو يتفرجوا. وقت العصابة ما سمعناش هذه ضد النظام والمعارضة والكهول، وما كناش نسمعوا فيها، راه غير هنا وهنا. حكاية ترى اسمح لي اسمح لي اسمح لي اسمع اسمع اخويا اسمع لي نجاوبك برك. وين كنت انت، وين كنت عايش؟ مش ال mouvement تاع 2009، مش ال mouvement تاع 2011، مش ال mouvement تاع ال chômeurs 2011. احبس في 2011، انا كنت في الجزائر، كنت قريب ليها، ضربه هذيك تاعش تاع الربيع العربي، تاع الربيع العربي. شراو الذمم بدراهم، ومن بعد غادي ناس من بعد جابوها l'ANSEJ. ناضت تكسار الزيت والسكر. لا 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 لا، هذاك تكسار سي عمل البلطجيه، هذاك نعرفوه حتى في الحراك تاع 2019 جابوا الحجر وحطوه قدام الناس في المسيرات. كان شعارهم. خليني نكمل جاوبك، خليني نكمل لك سالت جاوبك. خليني نكمل لك. و2012 تاع ال chômeurs تاع الجنوب، و2014 تاع الغاز الصخري. وين كنت عايش انت؟ وين كنت عايش؟ انا jamais اعترفت بهذا النظام. انا كابر في الجزائر وعايش في الجزائر. اي خلاص، انت ما كنتش خرجت، انت خرجتي ب ordre de mission في 2019 بالك. هذاك الحراك. انا تعرف انت علاه ما راكش راضي بهذا النظام كما نقولوا تاع دروك، ماشي القديم، قديم كاع ما كناش بارك الله فيك. النظام تاع دروك علاه ما راكش راضي؟ وين كانوا بكري؟ وين كانوا بكري؟ انا سؤال انا جاوبتك، انت اللي كنت وين كنت انت؟ وين كنت انت؟ ما راكش راضي بالنظام دروك. اسمع، وين كنت انت؟ ما كنتش وين تقولش وين كنتوا، وين كنتوا؟ احنا كنا في الميدان، احنا كنا في الميدان. انا والله ما نعرفك، كنت في الميدان ما نعرفكش انايا والله ما لا ماشي نعرفوا، المهم راهم عارف ولا العصابة تاع بعضها. MDZ 13. نعم. انت مازال راك نعم داير أخوي. هاشتاغ تاع مانيش راضي اللي قلع من المغرب، انت مازال راك دايرة. لا، ما قلعش من المغرب، ما قلعش من المغرب. اما الهضرة هذه فارغة، هذه هضره فارغة. نقول لك حاجة، نجاوبك. ماشي من المغرب. والله غير جا من المغرب. نجاوبك، خليني نجاوبك، خليني نجاوبك، نجاوبك. دير النظام، دير السياسة يا خو، وتنظموها صحيح وبشويه كل واحد. نظموه نظموه. انا نقول لك شوف هذه، نقول لك هذه، شوف تاع جا من المغرب، هذه حكمها البيبيط. تعرف شو هي تحكيها البيبيط؟ تحكيها البيبيط parce que في 9 سبتمبر 2024 كانت هجره سرية، هجره يعني جماعية في شمال المغرب من الفنيدق، والنظام المغربي، النظام المخزن قال لك c'est من صنع المخابرات الجزائرية. يسمى هذو انظمة زوج بغال يلعبوا بالشعب، وانت تجي دير تروج لي هذه les théories تاع اليد الخارجية تاع يحيى. انا الشيطان مستوى في اليد الخارجية برك. فيق شوية، فيق فيق، ما احكيها بيبيط هذه الحكاية، احكيها لواحد اخر، ما تحكيهاش لي انا. الشيطان. تعطيونا دالة. تحية عمي تبون، تحية. تعطيونا تدخل بسيط معكم. Allô. C'est toi qui avais ouvert ici? Oui, c'est moi. Je te laisse ouvrir. Oui, je vais faire. Je vais raconter mon temps. Allez, nickel. Il y en a un autre qui est encore à trouver. Ouais, ici, on a vu. Le métro. Ouais. تحية عمي تبون. Le petit, le... Oui, il y en a un là. Voilà. Et deux de ce côté. Là-bas, on n'y est pas encore. D'accord. Panache. Le seul ici. Qu'un seul. MDZ دير mute خويا، الله يسترك. تعطيونا دالة معكم. لا لا، تفضل خونا، تفضل، حاشا وعده. يزيد فضلك. انا بصح نسال، شوف خاوتي الله يرضى عليكم، انا نسال واحد فيكم يرد لي، رد له زوج كلمات، يرد لي زوج كلمات، يفهمني ونفهمه، ومن بعد حبوا نزلوني ولا ننزل ولا اللي هي. الله يستر. الله فيك، تفضل. وهذيك بركة باذن الله. انا حبيت نفهم وشنو هو النظام اللي رانا حابينه في البلاد هذا مثلا. رانا حابين، انا نقول لك واش رانا حابين. رانا حابين واحد النظام اللي يسمح في الصحراء الغربية، اللي يحل الحدود مع المغرب، اللي طبع مع الصوص، واللي الزوامل تولي يعني راجل في الجزائر يتزوج مع راجل. هذا هو النظام اللي احنا باغينه واللي باغية سمير وام اللي حب نكمل. وبغينا قاعدة امريكية في الصحراء الجزائرية. لو كان خليته، لو كان خليته. هاد الهضرة اخوتي راكم تسمعوا، عندي صرفو. يقول هذا، راكم تسمعوا ال niveau كي دار، ال niveau كي دار، ال niveau تاع الزيكو. صاحبي عندي الصرف تاعو. الله يسترك سمير. والله غير عندي صرف، عندي صرفو، عندي صرفو. بالك دير زيتون خير. دير العدس. لو كان ما لحيتوش عندي الصرف تاعو مليح اللي هو يروح مرشح، كاع يروح مرشح. نكمل. واحد فيكم برك يرد لي من خاوتنا، احنا محسوبة الديمقراطية عسكرية ديمقراطية ولا محسوبة في الدولة هذه وشنو؟ الشعب في 2019 قالوا دولة مدنية، دولة مدنية هي الشعب هو اللي يخير شكون اللي يحكم فيه، واللي ما يخدمش تحاسبوا العدالة، القانون، كيما انا في l'Europe، كيما في ال USA، كيما معليش هكا. انا ما بغينا لا هادي. شوف هاد الهضرة اللي هضرها هذا حاشاكم، انا ما نبغيش نطيح، انا نحترم الناس. هذا انسان اللي هضر ديك الهضرة، ما عيب عليك، عيب عليك. حنا algériens. يا ودي طحنا كاع، ما فيش دم تاع الجزائريين يا اخي. بلادنا حنايا. ما هوش، ما فيش دم تاع الجزائريين. انا عندي راي صاحبي، معليش نحترموا الاراء، نحترموا الاراء اخويا الكريم. تفضل اخويا، تفضل تفضل، راهم الناس هنا معنا، تفضل. انا نهضر على نفسي وحر على كلامي. انا الديمقراطية هذه ما هي تاعي، ما تفيدني. انا نهضر على نفسي يا خاوتي وما تظلمونيش، واخوكم هنايا شغل امي، ما عنديش ثقافة في السياسة ولا فانت تظلموني وتقولوا لي انا ما عندي عسكرية. في الوقت اللي راني نشوف فيه الحالي اللي راني عايش فيه، انا نشوف فيها عسكرية خير اذا كانت تسير. كيما كانت تسير بكري. ça veut dire تسير بقوانين عسكرية، تسير بقوانين وما تحقرش وما تظلمش. بالنسبة لي لخاطر كان نوليو، لخاطرش حنا كان هذه العسكرية تاع الوقت الحالي ولا الديمقراطية، احنا ما توالمناش. احنا الرسول سيد الخلق الرسول عليه السلام كان عسكري ومدني في ان واحد، عمر بن الخطاب كان عسكري ومدني في ان واحد، الخلفاء الراشدين كانوا عسكريين en même temps مدنيين. donc انا الديمقراطية هذه تاعي والله ماشي نجيبو الديمقراطية، حنا كنا نجيبو درك عمر بن الخطاب رضي الله عنه commander فينا، والله غير صبنا له نصيبو له خلل. ما نيش عارف انا الاشكال كما قال الاخ كبير ثاني، الاشكال راهو في الشعب. الشعب ثاني احنا شوية من الحنة وشوية من رطابه اليدين، احنا ثاني ما عندناش لا ثقافة كلام، لا ثقافة مشي، لا ثقافة نظافة. تخطب واش راك تخطب؟ قلنا مدنية. قلنا مدنية. اشرح لنا المدنية هذه تاعك، اشرح لنا يرحم والديك. نشرح لك. انا قلت لك يا سيدي الخلق كاين كيما الاسوه تاعنا سيد الرسول عليه السلام، الرسول كان مدني وعسكري في نفس عليه الصلاة والسلام، عليه الصلاة والسلام. إيه هذا كان مدني. ودي الاخ انا نقاطع كل حديث الرسول صلى الله عليه وسلم، عمر بن الخطاب ما جبدهمش هنا يرحم على والديك. علاش؟ علاش على هذو رحم على والديك. هذوك رجال عهد الله وهبطهم ربي كيف راكم مخليين حنا ومنزل عليهم القران. هذو الطحاحنه اللي مشادين البلاد وانت طالع تنصر في الظالمين. عيب اخويا الرسول صلى الله عليه وسلم والخلفاء كان عندهم الشريعة، كان عندهم الشريعة يطبقوها. خلاص احنا من غير هذاك احنا ما عندناش الشريعة، احنا قلنا غير دولة مدنية. هذوك مطبقين الدين. دولة مدنية. اشرح لي المدنية هذه، انا حاب نفهم المدنية. معليش. لا الشعب يخير، الشعب يخير، الشعب الصندوق. ال vote. لا انا خاوة نقدر نجاوبوا بارك الله فيكم. خليني انا نروح نبيع الذهب تاع اختي ولا تاع يما ولا الدراهم اللي نخبيها ونروح نحرق بها. لا تخليني ندير كيما هذا. علاه ما تدانيش نعيش في بلاد. واحد جاوب خفيف برك هذا. علاه ما توفرليش مستقبل مليح. علاه واسمع السوناغاز. انتم راكم تنصروا في الظالمين، الله لا تربحكم ان شاء الله. لا اسمع، انا مانيش ضد ولا شي قريعه، مانيش ضد انا. انتم راكم تنصروا انا من لاشين او جزائري هو بصح. هذا اسمع، اصعب حاجة في الدنيا هي الحكم. الحكم قتلوا عليه، انت كنت تهضر على عمر بن الخطاب وقتلوه، عثمان بن عفان قتلوه، علي هذا الحكم هو صعيب، هو مش حاجة سهلة. raison de plus، raison صعيب عند ربي. يسالك عارف شكون يسال ربي الاولى، يسال العالم ويسال الحكام هذو. العالم اذا ما وصلش المعلومة والحاكم الا حكم بالظلم، تقول 40 مليون ولا 50 مليون تقول لك عند ربي راه مش حاجة سهلة. لا معليش، انا قلت لك بالشرع وقتلوه، فما بالك انت بلا شرع. شفتها لا normal. هذا راكم تنصروا فيه، هذا راكم تنصروا فيه. jamais هضر قال الله ولا قال الرسول. انا تبون ماهوش مليح ولا النظام ماهوش مليح، ما تزعفش normal تقبل. لا اسمع، كل اسمع صاحبي، شوف لي، اسمع لي غير في هذه برك، سمعوا لي غير في هذه. هذو خاصين عليها، هذو والله غير اسمع لي دقيقة. شوف لي انا درك نعطيك le nom تاعي، le nom de famille، تدخل للجوجل، التاريخ يهدر جبار. انا جبار يا ودي، راك صادق، راك صادق. حفيد الشهداء، انا كاين كتابات على عمومي وعلى والدي. الوطن مش مخونينك يا الجزائري قاعد. لا على الاخر اللي قال اعطيني. يا هضروا المعيشة ماناش عايشين، ماناش عايشين. راني جايك والله غير راني جايك، اعطيني غير داله والله، اعطيني غير داله. دير عمرنا ما كيش باش نداويهم، نروح الله يضربني ب ordonnance انا ما يداويها لي مولود لا l'appareil من الفوق يدزها يقول لك تروحها. راني معاك. يقول لك ما كاش تلقى يمدوا فيها، تروح للعمل ما يعطولكش. تا رانا في البحير هنا ما بقاوش يخدمونا يا صاحبي، واش بيك انت؟ ب 120 ما بقاوش يخدمونا. الله يحفظك. إيه صعيب الحال، صعيب الحال والله غير صعيبة يا صاحبي. انا ماناش ننتقدوا في الدولة، الله يسهل عليها. هم هبطوا بوصبع، شفت كيف هبطوه؟ يا انا الله يسهل عليه بوصبع ولا دبر راسه. وانا مش مانيش جاي ننتقد في الناس، الله يسهل على كل واحد. يا وانا يعطيني نعيش هذا ولا نعيشوا. يا خلونا الصباح كي نوض انا ونقول بسم الله نلقى خديمه. الصباح كي نوض نفتح هذا المفتاح شو كنت نقول بسم الله. الصباح كي نوض نلقى جاري عن ماكل شارب. الصباح كي نوض نلقى الدنيا منورة. نمشي نرقد هاني. يا بن عمي انا خليتوني نجري غا مورا الخبزة هذه، مورا السكنة. عاد في عمري 100 سنة كما قال مايدي الله يرحمه، نموت وما نديهاش. يا خويا ما عرفتش انا هذه وهي دولة ولا واشي. انا راه داخل علينا هنا للديور صاحبي. ما من الصباح وحنا نعيطوا كاش حد يجي هنا ينقذنا صاحبي، راه حنا في واحد الكارثة. الله المستعان. يعطونا حقنا خويا، ما طالبنا بوالو هنايا، لا ما ندير لك لا مظاهرات لا سلمية، الله يسهل عليك، هذه انت تعرف هذا ال pouvoir وصوالح، انا نحوس نعيش، هذا واش كاين، خلونا نعيشوا، وربي خلقنا كرمنا البني ادم، عندنا عقل رانا نخمو، انا نعرفو كيف انت ولو ابنك يضرب في 100 200 مليون 300 مليون في الشهر، وانا تيبان تاع خبز ما عنديش باش نشريها، تقول لي كيف؟ عطي له passeport احمر ويداوي برا ويعيش. السلام عليكم. سرق الدراهم دايهم رايح برا. السلام عليكم. يا هاب عليا انا نروح نداوي ال passeport. عليكم شحال l'équipe. واش خويا لاباس؟ هذاك جمال الدين، خويا جمال الدين، حنا الشعب الجزائري راه يعاني، هذه هي المطالب الاجتماعية، مطالب سياسية. هذه هي، هذا واش ما نحوسوا. بغيناش حنا البلاد خصها تكون مليحة، رانا هذا حنا واش كاين، ما قلنا والو، هنا تبونا هذه هي البلاد تكون مليحة، الشعب الجزائري يكون عنده حق الصحة ويكون عنده حق التعليم. بارك الله فيك. الشبيبة تقرا البلاد يقراو مليح، واللي ما يخدمش يعاونوه، voilà اللي ما يخدمش يعاونوه. واللي ودي راه تصب علينا شتا يولي الواحد رافد قصعه ويجري. البلاد مليحة وخصها الناس تفهم باللي البلاد الجزائر خص الشعب الجزائري يعيش بالكرامه نتاعو، la dignité. الشهداء ماتوا على la dignité. الحقره الجزائري ما يبغيش الحقره، من حق المواطن يدي. ما يبغيش الحقره، يطردك واحد النهار يطردك. الله يحفظ البلاد اخوتي. ماتوا كاع سكته قلبية، يطلع له السكر، يطلع له الدم، يطلع له يولي معادي خوه، معادي يماه، معادي نفسه، معاديها، يكره حياته، يكرهها يا جماعة. يا ربي يعطينا الصبر يا ربي. امين امين. لا فتنا الصبر انا والمهبول رانا فايتينو بالصبر وصاي، مهبول وصابر وصاي، هذا واش كاين. يجيب ربي الخير. متزوج خويا. ان شاء الله. يجيب ربي الخير، يجيب ربي الخير. يلا تا كيف هيا روح، باقي نسقسيك، انا نطرح عليكم واحد السؤال. هيا انت يا راكم بوزي يا اخي في الدستور عندك الحق تدي سكنه، نعطيك مثال ياك. انا كيفاه داير في 2009 فاتوا عليا كاع لميار، راني في 2025 مازال ما ديتش، وداوها ولاد ولادي، وداوها ولاد ولاد ولادي، وانا مازال ما ديتش. علاه؟ وش بلاصة؟ معرفة ما عندكش، معرفة ما عندكش. وش من ولاية صديقي؟ معرفة حاجة باينة. واحد يقول لي روح خرج لي تلفزيون. السلام عليكم. روح نعطيها لك. واحد يقول لي خلص لي voyage لتونس ونعطيها لك. كيف انا نعطيك انا الدراهم؟ كيف انا نروح ندير كاكوطه ندخل فيها نطرطق فيها؟ فين ندي ولاد الحرام انا؟ ها نروح نخدم خدمة كاع اخرى ونشريها. اي فرج عليك ربي يا صديقي. سكنة بالمعرفة، سبيطار بالمعرفة، خدمة بالمعرفة. يا الرب العالي وش هذا يا الرب العالي؟ والله كلش بالمعرفة، مازال حاشاكم الطوالات ما داروهاش بالمعرفة، حاشا من الله يسمعوا صحيح. الله لا تربحهم، جوعونا سبيطار الرب، تقول راك في caserne تاع عسكر عدين. والله يعني كارثة. ولا حقنا يا خويا، هنا ما قلنا والو. يعني ما عجبكم والو في البلاد انتم؟ الشعب والله ما عجبنا والو. والو والو. حتى اللي ثاني اللي راه عجبهم هذا النظام ماهوش عاجبنا. بلاد ما فيها حتى حاجة مليحة. ايه ما فيها حد، ما لا فيها الوالدين، فيها الاذان، فيها الجزائر، فيها كل شيء، والمعرفة كما قال لك ادارة. سامحني صديقي. اسمع الواحد. بصح انا واش قاعد نسمع فيكم؟ واش قاعد نسمع فيكم؟ يعني حاجة ما عجبتكم. لا لا. معليش انت ما جيت سكنه، معليش حاجة اخويا دقيقة خليني نهضر. انت ما جيت سكنه بصح جارك كدا، خوك كدا، بن عمك كدا، وين هي الدولة من السكنة باطل؟ والله كاع عائلة complet والله ما دات، ما تكذبش على الاخر، عائلة complet والله ما دينا. قالوا لي تابراوي في بلادي، وقالوا لي تابراوي ما ديرليش المايك. انا سبعة خواتي. خلي السيد يهضر، خلي السيد يتكلم. هاي باه ليك لك دير في الميت وعلا تكفاك تقول له حاجة ماهيش عاجبتني. السيد موش لاقي باه يسكن ولادو. انا قلت له هاك في الولاية. non non مانيش contre، انا مانيش contre. انت اخويا انا اخويا انا والله ما داها. معليش جارك ما داش، ما بدوش خاص. جاري جاري انا. معليش سامحني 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 يا صديقي، ما تقيش على روحك برك، ما تقيش على روحك برك. جاري ربعه خاوه مدينهم، ربعه خاوه يدوها. يا اخي يا اخي يا اخي. الله ونعم الوكيل فيكم، انتم لكم تنصروا في الظالم حتى يا ودي راني راح ال cancer صاير لي. يعني داوك يا صديقي، ما قلناش عليك داوى، او ربي يعطيك. ربي يعطيك كل خير. ربي عاطيلي، ربي عاطيلي هما اللي ودك ربي يعطيك ان شاء الله، وربي يعطيك سكنه وربي تفرج عليك ان شاء الله. ربي عاطيلي هما اللي نحوني. يعطيك الصحة. انت راك مش وليد المنطقة. انت راك خشيت انت راك خشيت مضرور. انا ونحكي مع هذا اللي دايرين live او ما عاجبهم والو. انت مضرور، انت ربي يفرج عليك. لكن انتوما انا دوك راني خدمت وروحت. انا خرجوا في الضغط، انت اش دخلك في مور انا اللي خدمت وروحت وهما مازالوا في ال live. لا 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 صديقي، الحقيقة انا والله راني مشيت. اسمع، راني مشيت 150 كيلومتر aller-retour. الاخ يوسف، اخ يوسف معليش كلمة. اخ جمال، سمعتك انك تشكي من الحالة عدم تحصل. غير الله راني نحكي انا الاخ مش نشكي. نتكلم في الواقع. لا بارك الله فيك، ممكن اني غلطت، ممكن معليش ممكن زلت لسان ولا انت كي دفعت ال dossier نتاعك، يعني نحكوا بصفة قانونية، انت كي دفعت ال dossier تاعك عطاوك ال reçu. ها دركا كي يديروا التجديد راك درت معاهم تجديد ولا لا؟ التجديد والله نحوني من ال reçu مازالوا عندك. نحوني في 2009 سرباو 1321 داو كاع. تخيل في عائلة داو ربعه من الناس، حق القران قال ربعه من الناس. الذروك وكي يقراو النكوه تاعي يقولوا لي انت ماكش وليد المنطقة هذه، وزايد معاهم متربي معاهم. يا في الجزائر دايرين علينا جهويه، هنا في بعضنا جهويين. ها كيفاه يا صاحبي؟ معليش خلينا من الجهوية، نحكوك شغل بصفة قانونية يعني. تفضل. انت درك ال reçu مازالوا عندك، واش من l'année، واش من عام انت تحصلت؟ 2009. 2009. ال maire عندي زوج بنات. عندك حق. راني ساكن عند بابا وخويا حوس السوسي راهم يزعكوا فيا، وعندي خويا واحد اخر قاري وكلش ومنه وهو كاري، وواحد اخر عسكري. انا نعطيك كاع ما نكذبش عليك، انا normal والله ما ديناش بر ما ديناش. معليش ماشي غير انت، كاين اللي تحصلوا وكاين اللي تحصلوا. اسمح لي، كل واحد مازال خويا انا في عمره 36 سنة يرقد مع باباه. اسمعني يا اخي، يرقد معاه المعرفة كيف تقول لك تحصلوا ما كانش تحصلوا à part صحاب المعارف. ايه معرفة. نحكي لك قادر تحصل على منزل بلا معرفة، ولكن ماشي ال reçu. اسمعني يا اخي، بغيت نفهمك. خليه يورينا الفكرة بالك ما نعرفوش. نفهمك غير واحد، خليه انك كي تحصل على ال reçu وتقعد شاده ودير تجديد وتقعد شاده ياك، وتقعد مخبي في الدار، capable ما يصحكش tour، capable ما يشوفوش dossier ك. بصح كي تروح لهم، تروح لل maire وتروح لرئيس البلدية اللي دفعت عندها ال dossier والدائره، تروح لهم تهبلهم والله غير تحصل بزاف ناس نعرفهم. انا نقول لك اسمعني يا اخي جمال، في البارات تقول هبلهم. يا شارت عليها يا محمد، شارت عليها اخي جمال. ماشي نقول لك تروح لهم كل يوم، بوليسيه عليها صرافيه مصر بتت برا يا الاخر. راني من 2009 مش كيف تجي تقول لي كاين اوقات زيارة تروح لهم يصادفوك. شوف عندك حق باش تدخل ليهم، ما تقوليش ما عندكش حق، عندك حق وين باش تدخل ليهم. ما عندك وين؟ شوف طردوك كاين ملف شكاوي، تدخل عند رئيس الدائرة، تدخل عند شاف دائرة يبدلوه، شاف دائرة غاي تجي راه، شاف دائرة قتلها غيشرب بها يخرج، مالا يبدلوه، مالا هذه هي. اسمعني يطردوك، يسبوك، يقول لك كلمة، يقول لك كلمة تاع كاين دفتر الشكاوي. اسمح لي في اي مؤسسة كاين دفتر الشكاوي. واحد شربها من الاضرار، رحنا هنايا ربعه من الناس، رحنا حتى الاضرار ليه البابا، لقينا بابا يا حسرة حاجة واحدة اخرى الله يبارك كيفاه استقبلونا وكيفاه قالنا ولادي انا درتكم ولي نحكم على باليش. هيا روح انت هذه تلقاها انت، روح ضربت 1000 كيلومتر انا وربعه من الناس، وربي شاد عليهم تلقاو عند ربي. لقينا استقبلنا واحد الاستقبال كيفاه بويو، هذا حاجة واحدة اخرى كاع مش تاع علم تاع دين، يقرا القران ومن الله يبارك. شدونا نهارين هنا قلنا والله غير درتكم ولا قلنا هاي والله غير قالوا نضرب يا ودي خلينا رحمه على ولي تمدوا منه ما نديش. مانيش غبي تقول لي روح شاف دايرة، روح sous-préfet، روح للوالي، وروح لل commissaire، وروح لل chef brigade، وروح لل chef secteur، رحنا ليهم كاع. هذا باللي خدم في البلدية وراه يخبي عليهم، راه يا ثاني البلدية قالوا لي خدم فيها في طافه وخدمت فيها بعد خرجوني لا poubelle وخرجوني الاخر. مش نكذب عليكم مالك، على بالي بلا تاع عنصرية وش بيك انا هي تاع اشتا كاع عنصرية معاكم الرب العالي في الجزائر ودايرين عليا العنصرية. انت واش تقول لي انت؟ جمال السلام عليكم. السلام ورحمة. عباك قلت كلمة شابه والله ما بقاو يعطوليش بالحرام، ما بقاو يعطولي مدوا لي وانا نتبع فيهم، ما حبوش يمدوا لي. قالوا لي انت ياك براوي روح للبلاصه اللي زدت فيها. انا بعيد على البلاصة هذه ب 30 كيلو. انا زايد عندك في بلادك تقول لي براوي، مازال تهضر لي بكلمه الجهوية هذه، تقول لي هنا نتفاهموا وراح نديروا اليد في اليد، ما عم نديرها اخويا جمال، اخويا جمال، بغيت نقول لك شوف، هذه نتاع ازمة السكن من اللي زدنا، انا زدت في السبعينات. لا لا، والله غير يمدوا، والله غير يمدوا يا الاخ، والله غير يمدوا بالوجوه المعرفة. راه نوري كيفاش جابوا واحد ركب، والله اسمع كيفاش جاب، اسمع اسمع، قول لي كيفاش جاب. قال له يا ودي اعطيني 10 ملايين، هاتني نهضر. قال له اعطيني 10 ملايين، قال له ما عنديش. قال له انا نقول لك 10 مليحة، روح جيب لي تلفزيون par facilité وروح جيب لي كوشة، المهم قيمة 20 مليون، روح جيبها لي par facilité، خرجها وهاتها لي لهون وانا نعطيك سكنه. قسما بالله غير كيما قال، كاين اللي باع الذهب تاع مرته على جال باش يرشي، كاين اللي خلص voyage لتونس، قال هاك روح تونس 15 مليون 20 مليون خالصة واعطيها لي. هام دوك يبيعوا فيها، هام عندنا 150 logements مازال ما سربتش مبلعينها وقريب 1000 قطعه. نروح الى خرجت فيها نحرق، ندير يدي في النار، قال نقلا ربي عطاها لي ما نعرف اذا كان هذا، والله ما نديها معاه اليوم الدين ثاني. حابة نقول هذا واش يقول لك نعطيها لك، اخويا جمال، la corruption. انا نوض الطوموبيل ينساكع. قول له نحي. la corruption هذيك راه، هذاك راه مرض، هذاك راه مرض ولا فيهم. بكري كانت قليله في الثمانينات في السبعينات، mais راني نسمع la corruption والبلاد، يا عجبه يا عجبه، البلاد يقولوا قارة ومازال 2025 مازال نسمعوا الناس ما عندهمش السكنة. قال لك يا والله ما عندي. انا سمعت. الناس صبت النو، اسمع يا اخي، هاد النهارات كانت تطيح الشتاء، اقسم برب المعبود قال قطرة. خويا تخيل هو وبابا راكدين في كوانا، كون يجي واحد ما عندناش زوج شنابر. خويا قلت لك واحد عسكري، واحد وكاري خرج برا وشيني خدام في اطار تاع تعليم منا كاري بشهريته، وانا والمراة تاعي وزوج وليداتي اقسم بالله غير ساكنين في كوانا. كي يجوا خواتاتنا والله ما عندي وين نديرهم، خواتاتي ما عنديش وين نديرهم. وليت رافد كابتور نهرب، انا نروح نخدم souvrier، نروح منا ومنا على جال السكنة هذه، مرضت منهم. وكي نشوف الناس كاع مادين، كاع مادين صقار ماهوش متزوج مادي، نحير انا نقول علاه انا من الجزائري ولا ما فهمتش، انا ما فهمتهاش. رحت للوالد، رحت من 2009 وانا نجري، يفهم من 2009 دروك الدار عندنا نفتح عليك الله كامون على الكتاب ثاني نوريك. جمال جمال، راك تسجل في ولا السرع؟ والسرع. اه، راك ولد بلادي. هي ولد بلاد ولا بلاد، بصح والو ما بقاوش عطولي، ما عبوش عطولي. والو، رجال في إدارة فيها يا لطيف، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا راهم. لا ما يعطينيش. لا هكا راهم كاع ياكلوا. يسرقوا. ما دخل، ماني نحوس، شوف ماني نحوس على نظام لا تبوا. الله يسهل، مش مستوردينهم لاشين هنا جابوا الحكم، ربي يسهل عليه، ربي يعاون، الله يسهل. انا اعطيني حقي، ما نحوش نفهم انا، الله يسهل عليه. انا في حال حرب راني معاك، البلاد خايبة راني معاك، ما يعطيني حقي نعيش كانسان، عندي وليداتي نسترهم وخديمتي. معليش انا مش طالب خدمه، لا مادامني بصحتي راه نكسر الحجرة normal، نخدم ب 100 وغدوه 200 ونوكل وليداتي بالحلال normal عاد. بصح سكناي واعر على الاخر، تابع واحد داير من 2009 وانا داير ما تعطيليش، واحد داير في 2023 تعطي له، لا وانا داير 2009 ومن بعد تقول لي ايه راك مسجل، نهار اللي تخرج الليستة تنحنيها تقول لي تراك براوي. قالوا لي راك براوي يا جماعه، في الوجه قالوا لي، قال لي تراك براوي. هاي روح انت وفهمني فيها، دخلها لي حتى في راسي دروك خي. مشكل. يا ودي يا جماعة سمحوا لي، انا راني مقلق ومن الناس، سمحوا لي، رحمه على والدي. ويا جماعة ربي يفرج عليك، انا هذا واش نقول والله. الله يفرج كاع المؤمنين، واللي مريض الله يشافيه، واللي ما يفتح علينا وصاي. انا نقولوا في الحقيقة وخلاص، هذا واش كاين. لا ما اني حاط لا مع بترول لا مع تبون لا من النظام لا مع الشعب لا مع الله يشال على كل واحد. نعطوا لي قاس كاينه نستر ولادي برك، هذا واش نحب، هذه اللي حاب، انا ماني حاب والو. وكي يعودوا حوسوا علينا رانا جاهزين ثاني normal، ما نجوش من l'arrière، ان شاء الله نجو من قدام. هاي في كل ثاني بس عاوشيني يعطوا لي حقي، لا تحقروا فيا انا، لا تحقروا فيا انا مانيش مواطن. ياه كيف داير هذا؟ ديرنا في المشاكل، ديروا في القوالب، ديروا في. خوتي انا نخليكم في الامان. لا لا، كاع السلام عليكم. السلام عليكم. السلام ورحمة. يا وكي راك لاباس وا؟ لاباس وا. مش عاجبك الحال والله في الجزائر؟ شكون اللي مش عاجبو الحال؟ انت يا هاك مصباح وانت تبكي كيلولية، راك مازلت ما هبطتش دموع برك. اسمع يا روح تخدم على روحك، شمر على يا ذراعك. خدام الحمد لله. يا والدولة والله ما تعطيك. يا خدام الحمد لله، ما نبكيش انا مش إيه خلاص ولية. ما لا راك تبكي يا برا كيلولية. تقود على روحك ربي يعطيك. كيلولية. هات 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 ربي مليح. هو اللي يرزقك. هو يمد لك يا دراعك. ربي هو اللي يرزقك. اخويا بالعقل. هضر مليح هضر مليح. راه هذاك حقه، هذاك راه يهضر على السكنة، حقه عنده الحق. واش دخلك انت كيف الوليه هذه؟ وش راك تقود انت؟ وشيني وليه والله هذه؟ غير ولية تبكي بزاف. روح نطيح عليك، روح لا نطيح عليك، روح. والله غير مازالت الدمعة ما هبطت لكش من عينك. يا يعني والله شوف يجي قدامي قسم بالله يربح قب شوف نقول لك الله ربي دقيقك يا ربك، انا ما عطاوهاليش براسك راجل هو اللي عليك. يعطيك، وش فيك هذا؟ راجل انا مش كيما انت تقدم اختك حقه السكنة حقه. روح تقود على روحك. كبيرة الله يبارك. سلام. روح سلام. روح. سلام. وش بيه هذا؟ يا خاوتي فك عليكم بركة يا خاوتي. يا راه عنده بالك وش بيه الحلوف هذا؟ ما على باليش. لا فك عليكم بركة يا خاوتي، طيش عليك. يا جمال وش بيك يا جمال؟ ياك تشوف قال لك قاعد تبكي كي وليا، رجعني وليا انا، هذا كوني قدامي قسم بالله غناكلوا سلاطه يا رب. وعلى ريبونديت على هشام وانا لا، واني قاعدة نحامي عليك، ما عجبتنيش اللقطة اللي ضربها معاك. ربي يحفظك. يا ربي يعيشك يا خويا، ربي يعزك. يا normal. ما تقيمش يا خويا، طيش عليك وذن تسمع وذن ما تسمع. غير برك انت وش مدخله يهدر ولا يهدر ولا يقول سكنه، الناس كلها تحب السكنة. ديرها انت قول لي، شمر انت على ذراعك، اخدم في الجبل. اي والله انا خدام، انا normal، الارض نقعرها انا ما الخدمة. يا جبور اخويا تاع العسكر يا ولدي، مش راح تجيك مني. يا جمال هذاك حقك، اهدر على حقك. البيت والعسكر برك يا خويا. والسلام عليكم ربي ورحمة يقتل الله. بين فيه. يا ودي يقطر مش غيقتل، يدق هو غيدق الشعير ولا غقبان. يلا غالب يا ولدي، حل بيته، يحل بيته ولا بيت تاع الدزويت. لا لا ربي يسهل عليه 18 ولا ربي يسهل عليه، انا ممثل تاع لي 26 خدم ربي يعينه، وين نكره له يا صاحبي. انا نقصروا برك نضحكوا، انا نقصروا برك نضحكوا، ما كان والو. قصر انا نضحكوا برك تالي انا كلها زوالك عندنا الملاير نحن قاعدين. يسكتي يا اخي فرس الشيعة تخدم واد عندها واد الصوت فرس. والرايع قولي له بركة، خليه يعرف، خليه يروح. لا يطلعك وش دير بيك انت؟ انت خليت كاع رب الجزائر وجاي لي انا تتبع فيا انا تقول لي تبكي يا ربك، انا كون جيت قدامي ناكلك شلاضه قسما بالله ندير ساندويتش. يا جمال نتيري على ربك بالدوتش انا كاع من رب الدنيا هذه. يا جمال نوريك البكي اللي نبكي انايا. جمال يا وش بيه هذاك؟ يا ودي ها تعني له ماهوش بلاندي، باين باللي تعني. قصر معايا تجي تقول لي وليا راجل قد راجل تقول لي تبكي كي الوليا يا ربك. ما انتوما اللي خليتونا retard، قضيت صوالحك انت، رحت ديت logement وقضيت صوالحك ومديتو الرشوة ودرتوهم كاع، من بعد جاي انا جاي تقول عندي انا جاي تقوت عندي ثاني جاي تتبع فيا انايا، لا تتبع فيا انا واش عندي انا يا خي نهضر. نقولوا ارواح دوك نعت لك الوليه شكون. ايه والله غنديرو قدامي قسما بالله نديرو قدامي. مالك يا مالك مالك راك زعفان يا دير كيفاه جاي لي تقول لي كاع الجزائر جاي لي انت انايا. والله بصح يا خويا العزيز، والله طريقه التعبير تاعك ما عجبتنيش يعني الصح. يا ودي راني معمر راسي انا ça va، راني نبدا الصباح انايا ونهضر force de bras، انت واش بغيت؟ شوف ربي سبحانه واش يقول؟ قال لك واش وامر اهلك بالصلاة يقول والصبر عليها. توريني يا تربي يسمع وش كي يقول. يتلى عليك القران اسمع. ما نسمع لك وامر اهلك يعود ما يسمع. عارف منين وامر اهلك بالصلاة والصبر عليها، لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للمتقين. يا ودي انا يا وانت نتلو عليك في القرآن وقاعد تبلبل علينا ثاني ثاني. يا حليم. غير ليا. اسمع اسمع. يا حليم. الولية خير منك. ها خليني نهضر يا ربك. انت الولية راهي خير منك. الولية خير منك. حليم هذا جمال نعرفو زين، هذا نعرفو زين قرية يرحلها، هذا اللي اقتضى. هذه صلي على محمد. يا ودي لا لا، اللي راح القرية ما يبكيش هكذا بزاف. يعني نقول لك برك راك انت كي تهجم. والله ما يبكي هكذا بزاف، هذا يبكي بزاف الدمعة ما هبطتش من عينه. واقف يا يبالك مضرورة. يا ودي روح تندبى يا حليمة. يروح تندبى. اسمع حليمة اسمع. ياك ماكش راجل، هاك باين باللي ماكش راجل. اسمع بيك يا حليمة. يروح صلي، جيت توري لي ذاك روح صلي. علموهم لي 7 واضرب بهم لا 10، جيت توري لي الدين انت. يا حليمة. ايه خلاص مالا. انا نخبطها ونصلي، نخبطها ونصلي، انت ما توريليش ربي. ما تجيش تقول لي تصلي، قلت انا قلت لك المعرفة، قلت لي انت تصلي. نوريو لك احنا نوعيو فيك. ما توريليش، وري لعمرك. انا هنايا مقاش عطوها لي براس لقاوني راجل، انا كلمة الوجه نقولها. اهبط قود. قود هي. قدم. صلي. قدم الكار فارغ. جمال.